نادي اضنة اعتقد، والله اني بدول تركيا، اعتقد هذا اتلانتا هذا نعرفه. لين نشوف نايت فرنسي، هذا الاخضر، اي صح، yes. شوف الاخير ايش راح يطلع لنا. بود كلامت، نادي اعتقد هذا نرويجي، ما مر عليه هذا النادي من قبل. بس احنا هنا لازم نستخدم المنطقية مالتنا. المنطقية انه هذا منا على اليمنى بي اصفر ويا الاصفر، فالشعار يطلع مو حلو مبدئيا، فنختار، اعتقد لازم نختار هذا. اوه، طلع غلط. العاشر سلتا فيجو، سلتا فيجو هذا. نجحنا ب9.